Girêdayîne, em berjewendiyê gela ve girêdayîne, em biratiyê ve girêdayîne. Roja pêşî jî hêzên YPG û YPJ ev soz daye hemî gelên Sûriye û Rojava. Îro jî em vê soza xwe nê dikin, isbata wê jî vekirina va her du dewran e. Dewra Şehîd Amed û dewra Şehîd Stêrk. Li ser vî bingehî em vê dewrê li hemî malbatên şehîda yên Kurd û Ereb û Suryan û hemî pêkhatên dîtir yê Rojava û yê Sûriyê da em pîroz dikin û em bawerin ku heval wê perwerda xwe li ser esaskî rast bikin û wê bigihîjin encamê rast ku em karibin gelê xwe biparêzin li himber cebha faşîst ya ku Tirkiye û DAIŞ û hevalbendê wa pêşengê jê re dikin. Û em di wê baweriyê de ne ku em ê bigihîjin serkeftinê wê Rojhilata Navîn bibi cinnet û wê di bexçê Rojava da hemî gul û kulîlkên Rojhilata Navî wê biçilvilin û wê derkevin meydanê. Li ser vî bingehî em vê dewrê li hemî hevala pîroz dikin û em serkeftinê ji hevala re dixwazin. Niha jî em malbata Şehîd Amed hevalê Mahir dawet dikin ji bona ku axaftingî bike. للأوضاع السياسية وما تمر به منطقتنا من مؤامرات دولية تستهدف روج آفا، والتي تمثل كافة الطوائف منها كردها وعربها وسريانها وآشورها وكل الشعوب على أرض روج آفا، وبغض النظر عن الانتماءات السياسية والتي تشارك آلامها وأوجاعها، ويحيدون الأمل بأن نجتاز هذه الصعوبات. ولهذا نعمل يدا بيد لتكون سابقة نادرة في ملاحم البطولة التي سيشهدها التاريخ على مر العصور. وباسمي وباسم عائلتي، عائلة الشهيد آمد، نهنئ شعبنا العظيم بهذه الخطوة الأخاذة التي تعبر عن الأخوة التي تجمع الشعوب. صاوي. پرورده‌یەک و پەروەردەیەک و لە قەدەمیە شەهید سادق تێدایی، لە قەدەمیە شەهید سادق تێدایی. ئەزم هەموو هێزە خۆ، ئەزم هەموو هێزە خۆ، باش تەبلێ ببم، باش تەبلێ ببم. و تەمایە بەڵارە. سۆز دم، سۆز دم، سۆز دم، سۆز دم، سۆز دم، سۆز دم. ئامادە بە. تەک تەبرز. دیار بێ. التدريب الذي سيتم إعطائه، التدريب الذي سيتم إعطائه في أكاديمية الشهيد صادق، في أكاديمية الشهيد صادق، سأنضم بكل قوتي، سأنضم بكل قوتي الديمقراطية، وجميع الرفاق المناضلين، جميع الرفاق المناضلين. على هذا الأساس، على هذا الأساس، أقسم، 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 أقسم. أنا رفيق دلوفان من قامشلو، التحقت جديد لوحدات حماية الشعب لشغلتين هن. أول شغلة الأوضاع اللي عم تصير بروجافا، وثاني شغلة مشان أمشي على طريق اللي مشوا عليه الرفاق الشهداء، ومشان نطهر أرضنا من دواعش. تأثرت كثير بالشيء اللي عم يصير بروجافا من تفجيرات، من قتلى مدنية، من هذا. وأنا يعني اليوم يعني مثل ما يقول ما عندي شرف إذا أقعد بالبيت وما أحارب وما أدافع عن أرضي قاعد أنا فيها. وأنا لهالشيء اجيت التحقت لصفوف حماية وحدات حماية الشعب. أنا بنصح كل واحد عربي إنه يجي ويلتحق لوحدات حماية الشعب لنحمي هذه الأرض ولنطهر هذه الأرض. أنا اسمي قهرمان عبد الله، انضميت للحزب لأنه حزب اليبكة، لأنه بحبه وأشوفه منيح مع كل الشعب. وأنا من ضيعة مرج الأخضر، وبدنا نخلص أرضنا من رزق داعش إن شاء الله. أنا اسمي مالك من الحسكة، انضممت لصفوف وحدات حماية الشعب عشان نطهر أرضنا ونحفظ أرضنا وكرامتنا، ونطهر روجافا، ونطهر كل شعب مظلوم إن شاء الله. أنا انضممت لصفوف وحدات حماية الشعب لأني شفت الظلم وشفت تنقة العالم أبرياء، وإن شاء الله نحرر بإذن الله. وأترجى من كل الإخوان عرب وكراد مسيحي ينضموا إلى صفوف وحدات حماية الشعب. أنا متعب شلال قعيط، أحد قيادية قيادة شمر، فسررنا بهذه الدعوة على حضور التخريج الدورة الكردية العربية، هذا النسيج المشترك والذي هو دفاع عن المنطقة بشكل عام. هذه قوات سوريا الديمقراطية الذي جمعتنا، ويجب علينا الكل الدفاع عن هذه المنطقة، لأن المنطقة هذه مستهدفة من جميع القوات. فيها الدول هي متكالبة على هذه المنطقة، فلازم أنه ندافع عن منطقتنا بكل جهدنا، جميع القوميات وجميع الديانات. يعني الدولتين مهم ناسين حق الشهيد العربي ولا الشهيد الكردي. وحنا تشرفنا بهذه الدعوة الكريمة، ونتأمل على طول مستمرين، والدورات إن شاء الله المقبلة أكثر يعني. وشكرا.